Et rebonsoir aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. جيت ندير لكم la suite تاع la vidéo اللي جازت juste من قبل اللي كانت تهضر على الحراك يعني en général ou les objectifs est-ce qu'ils ont été atteints ou la يعني وين راهو رايح الحراك à terme. Bon, juste une petite un petit éclaircissement قبل ما ندخل في la vidéo. الناس كان بعض الناس دخلوا لي مازالك راك كذاب وراك دير في الفتنه نتايا وراك دوك الناس هادو قلتها لكم انا جو لي توجور دي généralement c'est pas des abonnés parce que les abonnés تاوعي نعرفهم والحمد لله ça se passe très bien même quand on n'est pas d'accord ils sont cordiaux ou ils restent يعني très polis ils répondent d'une manière polie même quand ils sont pas d'accord ou vous pouvez vous poser la question entre vous jamais حدفت انسان هكذا ولا parce que j'estime que c'est de la حقره هذه حقره الانسان هضر كلمه ولا قال لك ما رانيش داكور معك تحذفوا هذه نو سي با ما بوليتيك مي ولكن اللي يقول لك لو مو انت كذاب ولا دير الفتنه ولا السب ولا la remise en question des capacités intellectuelles نتاوعي ولا تاع ان مي زابوني نحذفهم لا شين هذه et tant pis pour vous c'est-à-dire تولي تسمعني نهضر ولا مي فيديو باسكو جو في دي فيديو تري سوفون تولي تسمع لي فيديو تاعي وتولي تغلي من الداخل وما تبغيش تريبوندي لي دونك سي دوماج بور فو سي دوماج بور فو دونك نعاودو نوليو نكملو السوجي تاعنا l'analyse que j'ai donnée شخصيا à mon humble niveau قلت لكم باللي هاد الانتخابات تاع لو 12 هاد لو 12 باسكو على بالكم لازم تعرفوا حاجه سورتو لي بلو جون دونتر فو يعني الناس اللي عندهم تحت 40 سنه بالك ما يكونيس با هاد الشيء هذا عرفوا كل بوتفليقيزم ولا فان تاع لا ديسيني نوار يعني الناس اللي ما عاشتش في الثمانينات ديبيو تاع التسعينات الاشياء من هاد يعني هاد لا بيريود هادوك ما يقدرش يعرف essentiellement يعني les directions ou les volontés ou le fonctionnement à le régime algérien parce que Bouteflika il a ramené des modifications مليح ماشي مليح ce n'est pas le débat انا le débat تاعي اليوم يعني اسكو هاد الانتخابات هاد الخمسه المترشحين راهم رايحين يسقموا البلاد يعني pour parler communément à tout le monde انا نقول لكم non et c'est impossible وعلاه فتيت قلت لكم dans un an même pas dans un an dans 6 mois j'estime que à partir de l'été prochain يصراو مشاكل اقتصاديه هذه cela va de soi وعلاه cela va de soi كما يقول لكم الانسان il essaie d'argumenter et d'être logique le plus plausible possible وعلاه خوتي هذا تبون لا ما حني تبنوكم لا تبونيزاسيون د الجيري جابوا لكم قلت لكم راح يجيبوا لكم هذا تبون يا لي رونجاسيست ويا الشبارق intérieur et extérieur هذا تبون سي impossible يسقم l'Algérie وعلاه parce que déjà par sa formation et par son cursus c'est un énarque l'ENA algérien c'est-à-dire c'est une annexe de l'ENA تاع فرنسا déjà l'ENA تاع فرنسا عندها un niveau بعد on va débattre on va développer l'ENA تاع الجزائر l'ENA تاع فرنسا تعطي لهم البروغرام زمان كيأسسوه قال هاو البروغرام ترجموه بالعربيه يقراو exactement la même chose sauf que la différence وين راهي فرنسا ما تكتبوا لي تقول لك تسان فرنسا ولا انا جون ريان افوتر انا ديبي جونفي راح سويسرا يعني فرنسا هذه سيتي كان باساج دونك نفهم حبابنا عطات لهم البروغرام هو البروغرام ترجموه نحاو منه سكي لي زارونج با باسكو لو فونكسيونمون تاع لا 5e ريبوبليك ولا لو سيستيم الجيريان ماشي كيف كاين تخلفات مي ولكن لو بروغرام اي quasiment le même sauf que وعلاه فرنسا تنتقي les présidents تاعها من l'ENA elle a besoin d'administrateurs de haut niveau c'est-à-dire ناس يسيروا إدارة avec des procédures qui sont bien établies حنا الجزائر المشكل تاعنا هاد الناس يسيروا إدارة avec des procédures pourries un système pourri c'est-à-dire خمموا معايا logiquement فرنسا عندهم 5e ريبوبليك راهي 6e puissance économique mondiale عندهم قيم وعندهم دي فوندمون سوليد c'est-à-dire هذاك البريزيدون واش يدير يقعد يحكم لو بوست تاعو il fait de la politique il fait de la langue de bois ويجير عنده quelques questions très sensibles وين يشاوروه بصح يجات tout le programme et les décisions
le Premier ministre والإدارة الفرنسية والنواب derrière. حنا non. حنا non ما نقدروش ان énarque في الجزائر يعطينا le même résultat كيما في فرنسا. Ce n'est pas possible parce que كاع tout est à remettre en question. هذا تبون تاعكم هذا قرا في لينا هادو لي زينارك درت لكم اون فيديو وين كنت حكيت لكم لو ديتاي تاع لينا قلت لكم لازم لينا هذا تاع الجزائر يتنحى لازم لنا اون روفونت دو لا بونسي سيدير التخمام تاع الانسان لازم نعاودوا احنا في بلادنا التخمام يتبدل من داره وجديد نجيبوا ناس جدد يجوا ناس جدد في الصداره داكور يجوا ناس جدد في الصداره لينا الجيريا يجيب لكم مسير سيدير لينارك ايت ان ادمينستراتور مسير يجي يقعد في بيرو يعطوا له كاين قانون كاين دستور هكذا نقولوا بون معفسوه كلا هو بصح بون اون دير كو كوميم كاين قانون وكاين دستور عنده واحد لي بريروغاتيف وعنده صلاحيات البريزيدون حنا الجيريان سي لو تو بور لو تو هو الكل في الكل هو لومني بريزون استغفر الله يا ربي قريب اومني بوتون قريب يقرر شكون يعيش وشكون يحيا شكون يموت قريب استغفر الله يا ربي سمحوا لي على هاد لا فيرغول هادي دونك الانسان هدايا يجي عنده ان سيستيم كي لا كومباني ستادير الاداره الجزائريه معوجه كومبليتومون لازم اون ريفونت دو نو ستركتور لازم نجوزو الجمهوريات واحده اخرى الجمهوريه الثانيه حنا لازم نسانسبير على لي زيكسبيريونس تاع لي زوتر الجمهوريه الثانيه سي با qu'elle est imparfaite, elle est pourrie. Il y a une différence entre imparfaite, c'est-à-dire كاين تعديلات نقدروا نجيبوهم هذه dans le cas وين يعني هذا بالك تبون الحق على une république imparfaite il apporte quelques modifs ou c'est bon non حنا toute la refonte est nécessaire العقليه تاع لينا والسيستم فرنسي اللي خلاتونا الاداره الفرنسيه والبروغرام اللي عم يقراوه في ليكول ناسيونال دادمينستراسيون هذه مترجم ميم دي زينارك بوف ميكرير ما تبلعطونيش تقراو لا ميم شوز انا نعرف دي زينارك شخصيا نعرفهم في فرنسا ونقصروا اون ايشونج داكور on a échangé j'ai eu l'occasion de discuter avec يعني كيما يقول لك على بالهم هما بارفوندمون بلي لينا هدايا خرج رؤساء افريقيين وجاو الافارقه يقراو وجاو ميم دي زالجيريان يقراو في لينا فرونسي وعطاو البروغرام للجزائر باش الجزائر تكون ليماج اللي حبتها فرنسا تكون في زمان في هذاك الوقت سادير الاستقلال داكور هذا تبون هدايا ما يقدرش يخرج الجزائر من لا ميرد لازم منا حنا انسان ماشي ان هوم بروفيدونس على بالكم انا جو سوي كونتر لوم بروفيدونس جو سوي كونتر لوم كي كونترول تو بصح لازم لنا اون بيرل رار c'est-à-dire لازم لنا واحد الخشخاش واحد الدماغ يا خوتي vous ne pouvez même pas vous imaginer un habile tacticien et politicien et économiste بالاخص parce que l'urgence est économique dans les mois qui arrivent l'urgence est économique حبابنا تبون ان énarque ما يقدرش يجيب لكم حوايج جدد في الاقتصاد يقرا يسير هو مسير سي ان ادمينستراتور كوم ان جيرون تاع شركه بصح شكون كريا الشركه هذيك الباترون اللي فورنا وجاتو ليدي ودار هذاك الشيء يعطي لا جيستيون كالكان هذا ما كان شغل نتوما تعطوا لا جيستيون هذا تبون يجيري بصح واش راح يجيري اداره بوري يجيري ان سيستيم بوليتيك بوري يجيري يفو كي يخدم مع هاد ليطا ماجور اللي راهو اون بوست هدايا اللي القرارم هادو ما قراوش نيفو كادريام لازم يريفورميه ولازم لي زيكار دو ما يقدرش سي ان ادمينستراتور هذا انسان سي كوم ان فونكسيونير هاد اللي هادو تخرج لي او فونكسيونير تعطي له ان مودوس اوبيروندي لابليك بصح تعطي له مودوس اوبيروندي انت معوج والبلاد والشعب وكل حاجه ا بوزوان دون ريفونت توتال اي بروفوند سي با بوسيبل سادير لازم لنا حنايا انسان جو في اتر يعني ندخل في الاحلام كيما يقول لكم كيما دو غول وينستون تشرشيل بوتين هيا سيدي مانيش نهضر على لور بوليتيك ولا لور فيزيون بوليتيك ولا لور فاسون دو ترافايي ولا البيرسوناج نهضر لكم يعني الدهاء لازم يكون عنده واحد الدهاء واحد الذكاء واحد لابيليتي اكستريم سادير لازم لنا حنا خشخاش كبير ويوجدوا كاينين في الجزائر كيلكوزان مالوروزمون كي سون مي او بلاكار وبالاخص عندنا منهم بالبزاف مي ا ليترونجي عندنا جزائريين قلتها لكم وعاود قلتها لكم عندهم مناصب كبرى vous pouvez même pas vous imaginer واحد البونوك اللي ما تسمعوش même pas بهم كاين دي زادمينستراتور من في بلاك روك في الامريكان
عندنا جزائريين يخدموا واحد الليفل اكستريمومون بويسون. هاد الناس هادوما طونك اون با في ابيل ا او. مانيش نقول لكم لازم اوبليغاتوارمون بريزيدون جا من الامريكان ولا جا من لونجلتير ولا كوا كي صرات في نوتر هيستوار. حنا بوضياف منين جا؟ ما كانش في المنفى في المروك، كان على ليترونجي. بوتفليقه ما كانش عايش في الامارات، كان على ليترونجي. ومن بعد غير جا بوتفليقه وجاو منا قال لك ماتنون طاك نبدلو تا ان بريزيدون لازم يكون 10 سنين ريزيدون في الجيري وما عندوش جنسيه واحده اخرى وما عندوش دي بيان ليترونجي وما جاش من ليترونجي. ستادير هما كيما قلت لكم يديروا السلم، يطلعوا البروميير ايطاج وبعد يدوا السلم ويروحوا، ما يخليكش تطلع انت موراه. داكور بون لا علينا يا سيدي نجيبوا الجيريانيزي كاع من صلب الجزائر، يقعد من الجزائر. بصح هاد الناس هذا التبون هذا التبون ما يقدرش ينجح باسكو يخصو او مينيموم سي سي ان سامبل ادمينستراتور يخصو une équipe de hauts fonctionnaires et de conseillers. Je peux عباكم je suis désespéré. يعني ما تقدروش مي تتصوروا لو نيفو pour redresser l'Algérie. c'est-à-dire لازم يكونوا واحد الاخلاص وواحد الدهاء والذكاء ولي يعني leur niveau des visionnaires. لازم يكون entouré d'une équipe de visionnaires صحيحه بالبزاف. لازم لنا rapidement نجيبوا واحد 100 جزائري نحطوهم à la tête des cabinets ministériels صحاح بالبزاف. قال فوالا ها هو البروغرام، نديروا ان بروغرام شوك سور 10 ans باش نرودريسيو البلاد. سي فوزابل، سي انكور فوزابل. مي مالوغوزمون قلت لكم ان انارك بالعقليه تاعهم تاع البلاد هذوك اللي ما يقبلوش الناس اللي جات من ليترونجي والقرايه والنيفو ديتود تاعهم باسكو الدكاتره في البلاد هذو اللي بقراو الاقتصاد ومنا قراو الاقتصاد افريكانو افريكان. سي با بوسيبل. ما تقدرش نتايا تقول لي باللي مزدور ولا تبون ولا جو سي با هادو الجماعه اللي راهم معاه هادو ما عندهم النيفو تاع واحد قرا الاقتصاد في لا سوربون ولا في هارفارد ولا في اوكسفورد. سو ني با بوسيبل. ماشي كيف لو كان جا النيفو تاعنا صحيح، لو كان الجامعه تاعنا راهم بارمي لي 5000 بروميير يونيفرسيتي في الموند. اون اي ابسون دو كلاسمون مونديال كاع. واقيل في 5000 الجامعه الاولى في العالم ابسون، ما كاش انيكزيستون. اون اي انيكزيستون. دونك هذا باش نوري لكم بلي النيفو تاعنا وين راه. ما كاش بوبليكاسيون، ما كاش بحث، ما كان والو، هم يحزنون. دو طون زون طون يجي الجيريان هكذا يخرج اون تات هكذا يدير حاجه اللي تبان يحكموه يستقطبوه يديوه. هذا ما كان. خلاو لكم غير الديشي، خلاو لنا لا ميرد اللي قعدت في البلاد. هذوك جماعه تاع لينا معربين التعرب، يعني يخدموا بالعربيه وهما الا باز لا ماجوريتي سي دي فرانكوفون وباستا. لونجلي يقراو ان بتي بو بور لا ديبلوماسي ولا ليشونج. وعلى بالكم اللغه الفرنسيه هي اللغه الدبلوماسيه العالميه. الناس هذه ما يعرفوهاش، حاسبين بلي سي لونجلي لا لونغ ديبلوماتيك. نو، لا لونغ ديبلوماتيك سي لو فرونسي. لا لونغ ديبلوماتيك سي لو فرونسي. لا لونغ تكنيك ولا لونغ دي سيونس سي لونجلي. هذه يعني فو فير لا ديستانكسيون. هادو ما معربين باسكو في بلادنا يعني العربيه هي لا لونغ اوفيسيال تاع لادمينستراسيون ومفرنسين على باز. ما يقدرش يجيب لك حاجه جديده. فيزيون اونيك. لينا فورم لي ميم ادمينستراتور دوبوي 50 ans. كيف كيقسمهم وكاع واحد. جيب اني ناك تخرج في 73 ولا ما نش عارف واني ناك خرج في 91 قسمهم كيف قراو لو ميم بروغرام وقراو كيفاش لي غواش تاع لا بوليتيك الجيريان الدور. داكور الاختلاس والترافيك والخداع و لا كورس او بوست ستادير يخدموا يبوش ماشي باش يقول لك ندخل في هذاك المينيستير جو في ريفورمي ولا نو. يبوش بور افوار لو ميور بوست بوسيبل باش يولي ديبلومات ولا وياكلها بالمساك. هذا هو البرانسيب تاعنا حنايا. مالوغوزمون سي لا رياليتي. واش راني نقول لكم حقيقه. دونك تبون هذا ولا لافوكا الاخر تسناو افوكا يفريها لكم اقتصاديا ولا اني ناك يجيب لكم حلول اقتصاديه مع العولمه هذه ولو ديزوردر مونديال اللي راهو جاي ولي كريز ايكونوميك اون بيرسبكتيف. او دير خمموا شويه. وعلاش زعفتو تالو قلت لكم حقيقه كي مو فوزي مالو كور. قلت لكم ما كاش ريفورم، ما كاش فوت صحيح وين يجوا الناس جدد وهذوك الناس بالك فون اوفرير les capacités algériennes à l'étranger, c'est-à-dire الادمغه الكبار صح surtout في الاقتصاد. ما تقولوا لي لا تكنولوجيا لا تقنيات on s'en fout parce que ce n'est pas l'urgence. L'urgence راهي des réformes structurelles économiques, c'est-à-dire في البروغرام économique algérien لازم بروغرام sur 10 ans صحيح وما يقدروا يكتبوه كما يقول لك عندهم الاليات باش يطبقوه غير الناس اللي قرات لو تري هو نيفو اون ايكونومي. ماشي في الجزائر
نعاودها لكم ونزيد نقولها لكم اللي ما عجبوش الحال ينافيغي بوطو ويصدم داكوغ. دونك هذه سي دي كوم سا سي دي، يعني باش ما كما يقول لكم ما نقعدش ندور ولا جو شيرش دوطخ باساج. دونك هذه النقطه فهموها وما يقدرش بن فليس افوكا قرا دروا الجيريا يجيب لكم ان افوكا يريفورم ليكونومي. انا هذه فهموني، ولا انا ناقي يريفورم ليكونومي هذه كيف فهموني. لازم واحد يجي اكسبليكيها لي في راسي لداخل. داكور faut me l'expliquer comment il va faire. C'est comme si tu me dis دوك انا نجيب بريزيدون عنده دكتوراه اون ميديسين، طبيب، نعطي له فوي دو روت ونقول له لازم لورجونس راهي اون 10 ans سقم لي الاقتصاد. يقول لك حبيبنا انا جو سوي دكتور اون ميديسين، الاخر يقول لك جو سوي ادمينستراتور نورمالمون، الاخر يقول لك انا جو سوي افوكا. ما رانيش خاطيني اقتصاد، خاطيني اقتصاد. دوك هذا ميديوكر ما يقدرش يجيب ناس صحاح عليه، ما يقدرش يجيب دي جون بلو كومبيتون عليه وبلو ديبلومي عليه اللي جاوا بالخارج، باسكو يبرزوا ان جور او لوتر و يفون ليفانسي كابابل دون 2-3 موندا يولوا الناس يفيقوا يقول لك هذاك فوالا في مينيستير ديكونومي ولا لا بنك سنترال دالجيري دار خدمه اكسبسيونيل نفوتيو عليه، بالك الشعب فا لو بوسي فيغ لي زورن. دونك يخافوا ان ميديوكر فا فو رامني دي ميديوكر. هذه نقطه للنهايه. ولا ميديوكريتي واش دير على فان يا لو كراش، c'est-à-dire à un moment donné راهم راح يبريكوليو ويروستينيو، راهم بداو لكم بلي لوا تاع لامبورطاسيون تاع موان 5 ans، واحد التمسخيره غوشا دغوات واسمها راهم يهضروا على لي ريفورم تاع الالم ديما شحال سيستم يجيبوه، راهم يهضروا لكم على واسمو لي بروغرام تاع عدلوا منا موديفيكاسيون، c'est-à-dire بون بريكولي عام واحد العام بري انترناسيونال، غير يدخل لك البري انترناسيونال ويجيك الاف ام ولا بنك مونديال وهاد لي بنك اترونجير لا بنك اوروبيان اي تو يفرض عليك ان بروغرام ماشي ايكونوميك، ان بروغرام يعني دوستيريتي. نهار اللي تولي لوستيريتي روح قابل الشعب انت واكسبليكي له كيفاش دوكا التي في حتزيد وكيفاش لا فونكسيون بوبليك ما كاش وكيفاش vous allez tous travailler 5 ans supplémentaires قبل ما تروحوا لا روتريت. سي فيني لي زاني دو بونور. يعني يخرج للشعب مومون دوني واسمو واش يصرى الشعب فايتر. على بالكم حنا كيما يقول لك مالوغوزمون في بلادنا on fait pas les choses en douceur, c'est-à-dire on laisse حتى لا dernière minute ومن بعد نقابلوا الشعب نقولوا يا الشعب فوالا اون اي ريكور على فامي او لا فامي. واش غير تشوفوا كريستين لاغارد جات ولا ما نعرف سي كي لا رومبلاسي، تشوفوا هو يدير لي فاي فيا لالجيري عرفوا بلي خلات. دونك نهار اللي قابل الشعب ويقول لهم باللي ما كاش هادي سا سي فيني لي زوغمونطاسيون د سالير اوبلي لي كونتين سكولير اون بو بلو لي فينونسي، حبس التما كما قال لي واحد قال لك دير في الفتنه. هذه حقيقه واحد تصرا ونهار اللي تصرا يا حيوان تفكر باللي بلادي 2020 لا دي تفكر. جيسبر كي واحد يسمع لا فيديو تاعي حذفتو واحد الحيوان كي فا سو ريكونيتر كيما تريتي دو مونتور وقال لي راك حد دارك دير في الفتنه. مانيش نقول لكم نوضوا تكسروا، قلت لكم تكسروا يجي سي اون في ريان، c'est-à-dire ما نديروش دي ريفورم ايكونوميك صحاح سو بو دون لي 6 mois 1 an à venir. التكسر حيجي مالوغوزمون. التكسر يجي كيفاش؟ نهار اللي تكسبليكي للشعب نتايا باللي راك تخدم 50 بلوس، باللي لي كونتين سكونير يغلقوا، باللي ماتنون ليتيديون فو كي باي دي شوز، هذاك السكنه اللوجمون باطل ومنا لي بروجي اللي كانوا مديورين الناس اللي كانوا يفكوا عليهم العزله ماش راهم يصراو. البروغرام تاع عدل يحبس. نهار اللي تفهم الشعب هذا الشيء هذا واش حيدير لك؟ اتونافي يا بغل يا اللي ما قريتش يا الحمار واش راح يدير لك؟ الشعب يفاس ريفولتي. دونك اسكو انا جو فوز الارم نقول لكم بلي جو سوي اون تران فوز الارمي سكي فا سو باسي اون بيرسبكتيف. مانيش نقول لكم ديروها غدوه، ما خاطيني انايا خاطيني حبيبنا. انا راني عايش في الخارج وراح نجيبها في سويرة الحمد لله ناكلها بالمساك نافيغي على زمانك نتايا. انا ماني ناكل لا من الدوله ما كاش اللي مخلصني وجامي خدمت في البلاد، جامي خدمت جو توشي ان سالير في البلاد ابار كون جيتي ايتيديون كنت نخدم ا غوش ا دروات، جامي خلصوني 1 سنتيم دينار. اللحيه ما كملتش جبتها في الخارج وحدي الا دي ميرد داكور. ماشي ما كانت تحدد لي القمايج وبالك سيغمون كيما حالتك قاعد لي انا وتتفلسف لي انا سور ديغيير طون ايكرون ودير في الفتنه. ماشي ندير في انا حقائق. انا شكون تران دو تالارمي سادير لازم نتوما نورمالمون يا حيوانات اللي راهم تكذبوا لي كوليكتيفمون خمموا كومون trouver des solutions collectivement, faites des propositions, reliez-vous les vidéos intéressantes. Si vous sauvez au moins ce qui peut être sauvé. هذا هو mon message. خاوتي
سمحوا لي si je vous ai brusqué, mais ولكن الحقيقة أنا ça me fait mal au cœur. Ça me fait mal au cœur. صدقوني ما عندي aucun intérêt, c'est-à-dire مع هاد الناس ولا de cette faction ولا de l'autre faction. ما عندي aucun intérêt. D'accord, أنا ما جيتش réfugié politique, مانيش زيطوط ولا حالفين عليا الداس ولا j'en ai rien à foutre. J'en ai rien à foutre. الحمد لله يا ربي راهي عندي حياة حلوة. دوك باش نزيد لكم الحمد لله يا ربي الحمد لله يا ربي بعد المثابرة ودعاوي الخير والخدمة حياة حلوة وراح تزيد تحلى encore un petit peu plus إذا كتب الله à partir de l'année prochaine. بصح ça me fait mal au cœur par rapport للبلاد الناس اللي عايشين في البلاد. دوك نورمالمون بالك لي فيديو هادو كاع ما نديرهم لكمش نولي نشوف فيكم في التلفزيون هكذا ونقول وي سي دوماج تا في سكي سي باسي ومنا وخلاص و جو فاغ ا مي اوكوباسيون. بصح راني نالارمي خاوتي جو مو دون كيما يقول لكم اسمع راي اللي بكيك وما تسمعش اللي ضحكك. خمم مع لا فيديو هاد لي دو فيديو بيان واناليزي. ونحبيت نوصلكم ماشي قلت لكم الفتنه دائما انا وصيت الناس قلت لكم سلميه كملوا الحراك. مي مالوغوزمون لو كان ما يجيوناش ناس كومبيتون رانا رايحين نحيط ونروحوا للحيط. قبل ما نلحقوا الحيط الشعب هو اللي راح يحكم هاد الناس ويدخلهم هما في الحيط. وراكم تعرفوا العقليه تاعنا احنا الجزائريين 40 ولا 42 مليون لداخل و7 ملايين بلوس على الاكستيريور. يصرى حاجه في البلد حتشربك جينيرا ماكش اللي يفريها. دونك جو نو فو با كو مون بيي اريف ا سو ستاد. عندي ما فامي انا في البلاد عندي ما فامي مادام بيا انا يعيشوا في لاكيتود والحياه تاعهم تتحسن. هذا هو سي مون سول سوي. ما عندي لا بيان في البلاد لا والو مي سي مون سول سوي. هذا هو السوي تاعي الامنيه تاعي الغاليه كاع. بلادي تتسقم نسمع بلادي ورضع. هذا ما كان سي تو سكاره في الحساد. مي كون جو فوا لي دوني اكطويل وين رانا رايحين خاوتي راهي دو لوتوبي راني نحلم. دونك كيما يقول لكم جافي ان ريف يا كالكو موا دسا كنا قريب كابابل نمسوه يعني جو لو فوايي لوبجيكتيف هذاك ما كانش بعيد ابورتي دو مان. مالوغوزمون يسي الواني بهاد الانتخابات هادوما. قلت لكم راكم vous soutenez راكم vous faites du donkeychotisme vous battez avec des moulins avant. هاد الانتخابات هادوما ما يدوكمش لطريق مليحه. ابون انتوندور الله يحفظ بلادنا والله يستر بلادنا والامه الاسلاميه اجمعين. والسلام عليكم وتري بيانتو ان شاء الله.